واش الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في الحلقة الرابعة من السلسلة ديالنا اللي كتبدا مع صفاء وهي كتدوي في التليفون مع العدو اللدود ديالها غاري دي سانتو، الزعيم ديال اكبر مافيا ايطالية، وقالت لي بالحرف: واش كتقبل الصفقة اللي بيناتنا؟ راك الا رفضتي السلاح كامل غادي يرجع للعائلة ديالي. غاري بقى كيسمع عليها وهو يطلع ليه الدم وقال لها: عندك جرأه تدوي معايا بحال هكا؟ حنا غنشوفوا واش عندك القلب اللي غيكمل هذه الحرب اللي درتي بيناتنا. وهي ترد عليه بكل برودة، قالت لي: جا الوقت باش نثبت ليك هادشي. غاري وافق، ولكن كان واضح بلي الفيلم غيكون شبعان دم. هنا كنشوفوا سالفاتوري الشارف ديال العائلة عجباتو الجرأة ديال صفاء وقال لها: هاد الحركة اللي درتي هي حركة ديال الناس الكبار. ولكن طومي ولد عمها قال لها: خاصنا نساليو من الهضرة ونبداو الخدمة دابا. ولكن المفاجاة ان صفاء هي اللي غادي تصاوب الخطة باش غادي يدخلوا للمخزن ديال السلاح اللي كاين عند البوليس ويستحوذوا على السلاح. فكيفاش غتخطط ليها صفاء؟ الانسة المحترمة دخلت للانظمه وجبدات البروفيلات ديال البوليس غيكونوا خدامين في ديك الليلة في المخزن ديال البوليس، وخرجت البلانات ديال المخزن كاملين، وقررت ان العصابة ديالها غادي تدخل فاش البوليس غيكونوا كيبدلوا النوبة بيناتهم ولا كيكونوا كيهضروا في القهوه، ويحطوا ال GPS في الحقيبة ديال السلاح وغادي يهربوا. حتى طومي ولد عمها بقى مصدوم فيها وقال لها: انا كنت خايف منك تكوني خوافه، ولكن باين عليك كتفكري بحال المافيات الكبار. المهم جا الليل والمهمه بدات. طومي دخل مع الفرقة ديالو وخطفوا السلاح وداو الحقيبه، ولكن البوليسي خرج لهم على غفلة، وهنا فين غتوقع الطامة الكبيرة. طومي جبد السلاح ديالو وما عطلش البوليسي وتيرا فيه بواحد القرطاسه، البوليسي تم طاح في الارض. صفاء سمعت الخبار وهي في الدار ويطلع لها الدم وكعات وقالت: واش البوليسي غيموت بسبابي انا؟ واش الدم ديالو غيكون بسبابي؟ هنا طومي ما رحمهاش وقال لها في التليفون: انا كنفذ غير الخطة ديالك، المرة الجاية دخلي انت جبدي السلاح. ولكن الاخبار كانت خايبة وزوينه في نفس الوقت، البوليسي ما ماتش ولكن تصاب واحد الاصابة خطيرة، والبوليس كاملين كيقلبوا على الفاعل. جيريمي اللي هو الخطيب ديال صفاء وكيخدم معاها دار لها واحد ال plan وبقى كيسولها، قال لها: واش كتخدمي من ورا ظهري؟ واش كتدخلي الملفات ماشي ديالك، سرية ماشي ديالك؟ وهي تجاوب جواب ديال الناس الكبار: على الاقل انا كنخدم القضية خدمة نقية، ماشي بحال لورا اللي كتبقى غير تفرج فينا. البوليس بداو كيفرشكوا في الخيوط باش يوصلوا للعصابه اللي دارت هادشي، ووصلوا لل GPS وتبعوا السلاح، والعصابه ديال غاري دي سانتو تشدات. ولكن غاري زعيم ديال اكبر مافيا ايطالية ما قبلش الاهانة وقال لهم باللي صفاء موناردو غادي تخلص ثمن غالي. وهنا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال الحلقة الرابعة من هاد السلسلة هذه ديال بنت المافيا في نفس الوقت وكيله نيابة عامة. ولكن القصة راه باقي ما سالاتش. غاري دي سانتو عمره ما غادي ينسى هادشي اللي دارت لي صفاء، وجيريمي ما بقاش كيتيق في صفاء، واللي جاي غيكون خطر من اللي فات. فالدراري الا عجبكم ال plan ما تنساوش تابوناو باش يوصلكم بزاف ديال الحلقات ديال السلسلة هذه، وجايين سلاسل اخرى اللي غتعجبكم بزاف.